روح صور بتليفونك لانه صورته احسن من ايه التليفون. صور. انت طافي الفلاشر. عم بتصور؟ وين صرنا جد نحن هلا؟ نحن هلا اثنين طالعين على فريا. لا احكي منيح. هلا طالعين على فريا. اوكي، نحن قد ايه في ثلج هلا؟ ما بعرف، انت سألنا ما بعرف. في شي 10 سم انت سايق تقريبا 10 سم. في حدا؟ لا مين طالع؟ انا وانت. طالعين كيف؟ مثل النملة. بس النملة اسرع. نعم. هذا الكوع رامي مش هيك بالفوخي الله. بعرف. هي. اوكي. جليد وثلج عم تشوف مثل هالوقت. وصلنا على الشاليات وقطعنا، يعني قطعنا شوط اذا بدكم للبدنا منه اذا بدنا نقول. بس لسوء الحظ انه ما في نفناف. ما في نفناف، ما عم تثلج هلا. ما بنعرف ليه، بس هلا رح ندق على المطار ونسألهم. ورح ننزل قبل ما ترجع تبلش شتي وثلج اكيد. 100% معه حق، بس مش 100%. نعم. هلا حاطين لنا مثل منعطف خطر او كوع قوي. هيدا الكوع بيودي على سد شبروح بطريق كتير اذا بدكم بروفيشنال، يعني هي بروفيشنال. شوفوا كيف. ايه هذا المفرق بيودي على سد شبروح. نعم. كلكم تعرفوه. وهيدي داعية الكيا. نعم 100%. هلا بعد شوي رامي بده يوقف وخليني اسوق انا. اكيد لا. ليه؟ مش هلا. وين؟ بس ننزل تحت على مطرح ما قلت لك ما ناكل جبنه. لا لحظة بلا. مش رح سوق بقى، سوق انت. اوكي.